اليوم الممثل والمخرج رضا الغواطي. يا رضا يا رضا، انت ممثل ياك، يقولوا مبرد ما يحك مبرد. شوفوا واش صرالو. رانا في الجزائر في وسط البحر. مساء الخير عليكم، مرحبا بكم. تحويسه في بابور. اليوم حنهضروا على موضوع حساس، موضوع الحرقة. معانا ناس عاشوها، معانا des artistes aussi اللي هضروا عليها، اللي غناو عليها. رضا الغواتي، مرحبا بك، acteur, réalisateur, plein de choses. Oui, enfin, j'ai réalisé des concepts, mais ça parle plus de la révolution algérienne. Et après, dans ma petite carrière, j'ai eu l'occasion de jouer déjà trois fois الحراق، mais الحراق pas كيما رانا نشوفوهم اليوم تما بابور au péril de leur vie، تما هكذا رايح بلا ما على بالو اسمو. الحرقة بكري c'était في les cales تاع البابور، c'était plus sûr. Mais كيما نقولوا plus le problème augmente et plus il y a des solutions extrêmes dans une société. Maintenant, le malaise social est tellement important, الناس هذه tellement ما لقاتش واش دير، خلاص سيدي باش يلحق يرمي روحه في البحر، c'est qu'il y a vraiment un problème énorme dans la société et c'est ça qui conduit les gens à aller en pleine mer. بصح كون جيت نوض صباح ربي كيما انا ولا كيما انا صاحبي تلفت لك واش راك راح دير، ماشي غير تحرق. شقا وخدم صاحبي. خدمني. دير كيما داروا كاع الناس خويا، انا بديت من ال zéro. Enfin, le problème est très large. قلت لك الحاجة الأولى اللي تخلي واحد يحرق c'est le malaise social, c'est la discrimination sociale, c'est quand il n'y a pas d'égalité entre Pas les une raison, يعني trucs. C'est un suicide. C'est un suicide parce que empêcher quelqu'un de voyager est un crime pour moi. L'humain, depuis qu'il est humain, من نهار خلق بني ادم في الدنيا هذه وهو يهاجر، ما تعجبوش بلاصة يروح بلاصة واحدة اخرى، بارك الله. Soit à cause de حرب بارك الله ولا à cause de المناخ ولا à cause de n'importe quoi. L'humain est fait pour voyager ويستقر في مضرب اللي يحس هو فيه مليح، بالك à 4 كيلومتر، بالك à 5 كيلومتر، بالك à 500 كيلومتر، كل واحد وين يحس روحه مليح في مضرب. Quand y a pas حنا هنا ماناش ملاح خويا. على بالي، على بالي. ماناش ملاح. نفهم انا واحد اللي كي يلحق الصباح ما على بالوش واش يدير غير يموت، ça je comprends، نفهمها في روحي، mais يلزم حنا نصيبوا حل هذا الشيء. وكاع يكرهونا، ما على بالناش واحد علاش. ما يكره. يكرهونا، العالم كاع يكرهنا كاع. واحد ما يكره. حراقه، بقولوا حراقه يكره. حراقه، المشكل تاع حراقه، شوف انا نقول لك، انا pour moi حنا نسالو فيه كامل، les Algériens نسالو فيه باش نخلوا ولادنا يروحوا، ويسالوا فيه اللي راهم ملهيه اللي على جالهم رانا نروحوا ثاني. وعلاه؟ Parce que كاع les pays européens كامل هادو les grandes puissances كامل اللي راهم حاكمين الدنيا كانوا ناجمين يسقموا بزاف حاجات في الدنيا هذه، بصح هما يخلوا هذه الشعوب اللي في طريق نمو، الشعوب المهاجره. المهاجره هذه يخلوها في مضرب اللي تخليك انت تكره وين راك وتروح. بصح ماشي حل. على نقول لك على ماشي حل، parce que في 1000 اللي راحوا بالك ينجحوا زوج. والحل وين راه؟ الحل وين راه؟ هنا. كيف تصيب بلاصتك؟ Impossible. تنجم. انا ضياف البابور هذا هاي. هنا تصيب بلاصتك في كيما رانا البابور. قاعدين. ماشي هكذا، لا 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 لا، ماشي هكذا، ماشي في البابور هذا. شحال تخلص انت الشهر؟ ما عنديش شهرية يا اخويا، انا ما نخدمش ما ناكلش. انا اللي عندنا كي شهر. ال peintre هو كي يخدم ياكل، انا كي ما نخدمش ما ناكلش. نخدم pizzeria انا. عندك حرفه. عندي حرفه، شهرية ما تكفينيش، 2 ملايين للشهر، واش راح دير لي؟ شي صباط، شي سروه، شي فيستا، نروح نحوس، شي دخان، نشرب قهوه. واش دير لك 2 ملايين في الشهر؟ انا 2 ملايين ندخلهم في يومين في اسبانيا. كيف تدخلهم؟ 100 اورو. نروح نخدم فلاحة عندي 100 اورو في النهار. بصح الفلاحة كاينه في كاينة. بلادك. يعطيك 2005 هنا تروح نحي بطاطا. و100 اورو في الهي تقضي بها ناكل واش تقضي بها بها هنا؟ نخبي بها، نركب بها transport، ندير بها كلش ونفضل منها. راك غلط عزيزي. معليش، حنا عندنا فاصل موسيقي، نعاودو juste après ça. Restez branchés مع تحويسه في بابور، موضوع الحلقة. تحويسة في البابور. رضا، شوف ال clip، après on va ديرو صوت انا وياك، ريح تشوف معاك. تقعد بلاصتك، ما تهضرش معايا، ما تهضرش معايا كاع، ما تقعد بلاصتك، روح. انت تاني كيما هو. مروان. حبيبي، حبيت نسقسيك يا اخو، راكم حابين، راك حاب تروح؟ انا ما نروحش، بابور كيما هذا ما نروحش. بس حبيبي نسقسيك، وحنا يا اخو. شحال كاين من اسبانيا؟ 400 كيلومتر، 500، شحال يمشي هذا aller؟ نديرو 100 متر يحكمونا هنا. وين يحكمونا؟ ها. يسعوا الله ماري. قول له راه جوز، ها؟ جوز. هذا يعرفوا. نعم. يا خو حبيت نسقسيك منك sérieux، راكم حابين زعما حنا نجوا معاكم؟ وين راكم اما بلاد حابين تروحوا؟ اسبانيا. زعما حنا دوكا انا السيد جاسمين كاع. بابور راه كاين chambre لداخل. لا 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 لا، خويا خويا، الله يهديك. والله غير حبست لي راسي. قال لك 4 سوايع اسبانيا c'est chauffeur. كيف تروح démarrer هكا؟ الناس يديماريو في الليل ماشي معمر فيه l'essence. ماشي معمر. والله غير معمر. والله غير معمر، قال لي ما معمر نروحوا فيه. خويا، la sécurité كاع راهي دايرة بينا. والله sécurité، والله ما نخرجوا. صاحبي كملوا. 100 كيلو. كملوا ال tournage ديالنا. خويا الله يهديكم. مشاكل. s'il vous plaît مروان. معليش. والله. بلاصتك، تقعد بلاصتك ما تسمع. اسمع، ايه يرحم بابا. شنو هذا يا شنو هذا؟ حياتك ما عندي والو. جاسمين عندهم هاك شوف l'essence. briquet، هاك شوف briquet يا حميده. اقسم بالله غير عندهم بيدونا essence. راني مريح. دراهمك يا اخو. ما تخاف. شوف. حبس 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 حبس. شوف حبيبنا ناحية، شوف. انا نرجع يا أخو. خليني راس تا كان بيدي. ربحت لي العيب ليا. ربحت لي لي. العيب ليا. انا ما بالك حبيتوش شنو تعاونونا. لا. لا تكرهونا. شكون يكرهك؟ تكرهونا كاع، تكرهونا. شكون حنا كاع؟ كاع العالم كاع يكرهنا. mais ça va pas. شوف، تسمع بواحد حراك شغل انا بين شغل شيطان، حنا شواطن، حنا تكرهونا. حنا الشواطن ماشي نتوما. ها. حنا الشواطن ماشي نتوما، اقعد. انت ماشي شيطان يا اخو، ما قالكش. انا اللي شيطان. ما اقعد. قالكش شيطان. هي اللي شيطان parce que انا نكرهك، انت محتاجني، حنا انت l'Algérie كاع محتاجه لك وحنا نحتاجوك وحنا اللي نكرهوكم. تكرهونا. شكون اللي رايح؟ انا اللي راني رايح ولا انت اللي انا كرهان figure؟ انا رايح. شكون اللي كرهان figure ورايح؟ انا ولا انت؟ ما كرهش فيكورتك، هو ما بينه وبينك والو، هو قال لك نروح عاونا تقعد يشوفوا دراما، خلينا نجوزوا. يقعد. يرحم الشيخ، يرحم يقعد. في بابا. اقعد. والله ما يديها ال briquet. اقعد. عندنا deux briquets. اقعد نقصر، اقعد اقعد. تعاونا. اقعد. اقعد، والله انا يعاونك، اقعد، ديرنا الوجه. ريح، ديرنا حل. ريح. ريح. يا اخويا راني مريح، راني مريح، وش ريح. معليش غلقها، الله ينورك، معليش وش غلقها. تقول لي؟ واش حبيت دير؟ حبيت نحرق روحي ولا نحرق البابور؟ والله خويا واش درنا لك؟ occasion كيما هذه ما تزيدش طيح لنا اختي بها. العزيزة. هي رشوه. تديها للنار. واش ندي؟ عجوز يماك. لا، في الجنة بربي ان شاء الله. ان شاء الله، ولا تحرق في روحك. ما يحرقش روحه ويحرق البابور، لا ما ديما. صح، على رشيتني من قبل، على رشيتني في يدي، حبيت تشعل فيا تعوم انت من الليل. نعم. يوم. انت تعوم. صافي راك راح تقتل هادو. وانت تعوم. انا نعوم من الليل. تعوم. مين تعاون؟ انا نعوم من الليل. والله ما نعرف نعوم، والله ما نعرف نعوم، والله ما نعرف نعوم. حبيبنا يا خلاص هات شبك منا وروح. والله ما نعرف نعوم. عليكم، علاش عليكم؟ فيها فيها في ظهره. يكرهك. تكرهونا تكرهونا. صار عليك، اسمع. ما نجمش نكرهك. انا انا نروح في اسبانيا. يا اخو. كاش حاجة. اسمع هاي. mais arrête. صح نهضر معاك، صح روح نهضر معاك، صح روح نهضر معاك، اسمعني نهضر معاك، نهضر معاك يا ما تهضرش معاه. نهضر معاك. شدوا يده، ها. تحرقني معاك، نحرق معايا. نحرق روحي يعني. لا لا، ولا تحرقني معاك انا، تحرق معايا انا تحرقني معاك، تحرقني معاك، تحرقني معاك. ما تحرقني انت اللي. نحي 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 يدك، خليني نهضر معاه انا بالعقل. واش تهضر معاه؟ تحرقني معاك. ها؟ تحرقني معاك. وعلاش ما تجيش معنا اسبانيا تعاود تولي ديروا علينا اغنية معاها، تعاود تعيشوا معانا. مانيش حاب نروح لاسبانيا. ما نغنيش انا، ما نعرفش نغني. اقعد اقعد معايا، اقعد معايا الفوق ولا التحت ماشي كيف كيف، اقعد ها. انا قاعد، وشنو؟ نتحرق معاك انا دوكا، انا نتحرق معاك. قاعد، وشنو؟ نتحرق معاك انايا. هادو واش داروا لك هذا؟ هادوما هذه كذبت علينا. انا ندير روحوا يا اخو، هذا ساعفنا يرحم بابا. كيف انا نروح معاك؟ جي معانا يشوفوك la marine تاع يعرفوك. يعرفوني la marine، يقولوا حلوا البيبان، ما من لهيه هولندي يستقبلنا. لا لا، كي نوصلوا لهي واحد 5 كيلومتر عاود نصوتيو. اقعد، انا لا لا نهضر معاك، اقعد اقعد، انا نهضر معاك يا اخي، دوكا درت عليا انا ثاني. درتش علينا. يقعد. انتوما اللي درتوا علينا. علي من شكون؟ درتوا علينا. شكون نتوما؟ انا وحميد. ما تحبش الرجال نتاعك. حميده يا اخو تعيش حميده، انا نهضر معاك، نهضر معاك، حاب نهضر معاك حميده، اعطيني ال briquet ونهضروا اخويا برك، ها. نحي يدك، نحي يدك. حميده يرحم بابا. توشينيش يرحم بابا. خويا راه كبير. والله غير حميدة. نشعلو. خويا راه كبير، الله يهديك. انت الاولى. هاك هاك هاك، نشعل انا. شعل. نشعل انا. لا لا يا اخو. هاي نشعلوها. لا، لا. دوك نشعلوها ونروحوا كاع وخلاص. انا نعوم من اللهي. ما نعرفش نعوم. انا نعوم يا من أخو ما اللهي. نعرفش نعوم. انا نعوم من اللهي. هاي راهم 200 الف واحد يحرقوا، راهم des millions سوريا يحرقوا. ما راكش غير وحدك في المشاكل في الدنيا هذه، ما راكش غير وحدك في المشاكل في الدنيا، فهمت؟ ماشي غير انت في الدنيا، كاع راهم في المشاكل، كاع كاع. ضاك عندك. الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. شريك يدخل سيدي فرج. ها انا على بالي. نوض نوض، اسمع. N'aie pas peur، ادخل démarrer. شدوا ال briquet، شدوا ال briquet. شعل شعل شعل. C'est pas possible. واش بالتحامى دوكا؟ هاي ندور هذا دور، هاي هاي دور. هاي جوز. واش كاين؟ دور. هاي هاي. يا رضا خويا، بركة ما تلعب فيها تعوم، على بالي بلي انت ما تعرفش تعوم. المهم ما هذه الا الكاميرا المخفيه، تحويسه في بابور. Ah oui، comme toujours، تحويسه في بابور. جاسمين، مستر ابي، مروان، احمد et notre commandant de bord، notre complice كانيتا، شكون على بالك؟ مولود و l'équipe technique. Normal، كان الضحية رضا. نبداو على اسبانيا من المخلوقه. واش تقول رضا؟ الجزائر تي في رمضان ان شاء الله. قولوا باللي منا رمضان مازالني في الجزائر ومانيش رايح اسبانيا. Je le pense vraiment quand je disais باللي المشكل ماهوش غير في الجزائر، c'est tout un système mondial qui a créé هذه المشاكل، المشاكل تاع الحروب اللي ضربت سوريا والعراق aussi، والمشاكل تاع الفقر اللي parce que علاه les grandes puissances دائما يحوسوا ي gardent leur puissance، et اللي حنا الله غالب اللي جايين في la rive sud لازم نتعلموا باش on ne fait pas qu'acquiescer ce qu'on nous envoie. Même حنا, il faut qu'on se renforce pour éviter ce genre de truc. Parce que الجنة, c'est partout où on vit. C'est كل واحد ينجم يدير الجنة autour de lui. On n'est pas obligé d'aller ailleurs. Merci Reda. Merci à vous. Reda, comme ça. صحة فطوركم. Et la deuxième. صحة فطوركم. أما أنتم مشاهدينا.